روح يا مجروح. معلم دير بالك تفتح رجليك، بتبين العدة بعدين. هلا دشونا من العدة وخلونا بالعجينه اللي عم يعملها وعم يشطها ويبطها وعطاها لرفيقه. يا عين هون مربربه يا معلم، مربربه. بس منيح انه مو لابس مثل رفيقه، لانه لابس مثل رفيقه كان بين كل شيء. شو هي هي العجينة اللي عم يعملوها وشو عم يسووا فيها يا معلم؟ وليش عم يسبح بالعجينات وليش عم يلفلفهم؟ الله اعلم. بس المهم انه الدنيا شوب عندهم يا معلم، ومريحين حالهم يعني مبوردين. بقيم من هالصينيه وبحطوا بهالصينيه يا معلم، وعم يطلع الاكل بدعبل دعبله يا عين. وما في غير بشطوا وببطوا بهالعجينه يا معلم، بشطوا ببطوا وبشطوا ببطوا، وفخاد رايحة وفخاد راجعه يا معلم. مط يا معلم، مط وعجن. ايوه يا عيني عليك، هذا هو الشغل الفاخر بالاخر. هو عم يرشرش على فخداته شوي معلم مشان يرطبهم. هاي الاكلة.